نتحمل مسؤولية حماية بيانات، وإذا لم نتمكن من ذلك فنحن لا نستحق خدمتها. هذا بكل بساطة جزء من رد مارك زوكربيرغ مؤسس فيسبوك عن الفضيحة الأشهر في العالم الرقمي وفي تاريخ الانتخابات الأمريكية كمان. والقصة باختصار إنه فيسبوك باعت بيانات 87 مليون من مشتركيها لشركة تدعى كامبريدج أناليتيكا، وهي الشركة متخصصة بجمع معلومات رواد مواقع الإنترنت وتحليلها وتصنيف المشتركين على أساس سلوكهم في وسائل التواصل الاجتماعي أو السوشيال ميديا. ويقال إنه هاي الشركة كانت السبب الرئيسي في فوز دونالد ترامب عن طريق الترويج لانتخاب ترامب بما يتناسب مع سلوك كل مشترك بالفيسبوك. ولكن للأسف ما في أي شيء مثبت أو موثق بخصوص الانتخابات الأمريكية، ولو اطلعت على المصادر تحت الفيديو رح تشوف 10 دراسات أجرتها فيسبوك على مشتركيها بما يخدم مصلحتها. طبعا هاي الدراسات تم الإفصاح عنها، وبالتأكيد في كثير دراسات إحنا ما بنعرفها. وحسب صحيفة الجارديان البريطانية في عام 2017 قال الصحفي أليكس هان الآتي: إذا أراد زوكربيرغ أن يحكم العالم فهل يحتاج إلى أن يكون رئيسا؟ طبعا في إشارة إلى أنه مارك زوكربيرغ هو الحاكم الفعلي لأغلب سكان الأرض والمتحكم بأهوائهم. بس يا ترى شو دخل كل هالكلام بفكرة الحرب العالمية الثالثة؟ وهل فعلا في إشي اسمه مؤامرة؟ يمكن الموضوع تكرر كثير، حتى العالم صارت ترفض وتكره هالمصطلح وتقول يا رجل صدعت راسنا بنظرية المؤامرة، وكل فشل إحنا فيه بنلزقوا فيها. بس خلينا نشوف الموضوع هالمرة من وجهة نظر بسيطة ومنطقية ومختلفة تماما. وممكن كمان نسأل سؤال: ليش الرابط المشترك بين الهند والربيع العربي وبورما ومينيمار وأستراليا والمسلمين بشكل عام هو وسائل التواصل الاجتماعي أو السوشيال ميديا؟ وشو دخل وسائل التواصل الاجتماعي بالتصويت يلي أجرته بريطانيا لخروجها من الاتحاد الأوروبي وسمي بالبريكسيت؟ وشو دور نتفليكس بالثقافة العالمية الجديدة؟ لتعرف أكثر وتفهم الفكرة بطريقة منطقية وعلمية خليك معنا بعد الفاصل. السلام عليكم واهلا بكم في حلقه جديده من سحابه المعلومات. معكم خالد عبد الرازق، واليوم ان شاء الله حنتكلم عن السلاح اللي حيتفوق على السلاح النووي. طبعا كل اشي رح نتكلم عنه اليوم هو امر حدث فعلا وليس مجرد خيال او توقع للمستقبل. ممكن تشوف انه الامر ضخم ومهول بعض الشيء، ولكن في النهايه هذا واقع، ودورك بانه تكون واعي له حتى ما توقع فريسة هاي المؤامرة الكبيرة. معلش خليك صبور وراح تعرف ليش عم بنقول مؤامرة. في 18 شباط 2021 تحدثت صحيفة الديلي ميل البريطانية مثل كل صحف العالم وكالات الأخبار عن الحدث الأكبر في بداية عام 2021. الخبر مفاده انه فيسبوك بتقرر حجب تطبيقها او خدماتها عن قارة استراليا بالكامل، ليستيقظ الاستراليين على جملة لا يوجد منشورات لعرضها يلي كانت متصدرة واجهة فيسبوك، وحتى بياناتهم ومنشوراتهم السابقة اختفت وتحولت واجهة فيسبوك لصورة خالية تماما من اي خبر. فتخيل يا رعاك الله تصحى الصبح ما عندك فيسبوك. طبعا الموضوع اثار ضجة عالمية كبيرة. كيف ممكن لشركة تواصل اجتماعي تحجب تطبيقها عن قارة كاملة بكل ما فيه من صفحات حكومية ووكالات إخبارية وصفحات للمرافق العامة؟ طبعا مثل صفحات مراكز علاج مرضى السرطان الحكومية واللي بتنشر معلومات هامة جدا لمرضاه. قرار الحجب صدر من مؤسس فيسبوك شخصيا مارك زوكربيرغ يلي بيعتبره البعض حاكم دولة فيسبوك. طبعا تخيل قارة بالكامل حرمها مارك وبدون أي خوف من المحاسبة أو أي تبعات للموضوع، وصرح بكل بساطة الأمر يتعلق بالسلطة والمال، وإنه هالشي صدر كردة فعل اتجاه قرار صدر من الحكومة الإسرائيلية بفرض مقابل مادي تدفعه شركة فيسبوك لشركات الإعلام مقابل المحتوى يلي عم يتم استخدامه والتداول فيه ضمن التطبيق. وبالتأكيد بعد الصدمة الكبيرة يلي عملها فيسبوك لأكثر من 5 مليون استرالي بدأ الترويج لحملات مقاطعة التطبيق. والملفت للانتباه إنه من قاد هذه الحملة هو ستيفن شيلر الرئيس التنفيذي السابق لفيسبوك بمنطقة أستراليا ونيوزيلندا، وصرح وقال إنه فيسبوك الآن أقوى من أعظم حكومة في العالم، ولا يوجد أي صندوق
اقتراح يمكنك عن طريقه التصويت ضد مارك زوكربيرغ ولو كنت من مؤسسي الشركة. طبعا هالجملة ما جابت أي نتيجة، لأنه اليوم كل الجهات الرسمية وكل الناس صار فيسبوك بالنسبة لها وسيلة تواصل فعالة مع العالم خارج وداخل القارة، لدرجة أنه في صفحات زي ما ذكرنا في البداية لمراكز علاجية طبية للسكري والسرطان وغيره، وجمعيات خيرية وجمعيات طبية بتعتمد على الفيسبوك بنشر تعليمات مهمة بالنسبة لمراجعيها. حتى هاي ما سلمت وتم حذف محتواها أيضا بحسب وكالة CNBC الإخبارية. والمحزن أنه حتى في الحروب بيتم دائما تحييد الجانب الطبي عن الصراع العسكري، ولكن فيسبوك ما عملت أي اعتبار لأي شيء. وسائل التواصل الاجتماعي اليوم صارت كأنها إدمان، مثلها مثل المخدرات، تعطيك منتج مهما حاولت تتخلص منه راح تلاقي صعوبة. وهالشيء فعلا شفناه مع أستراليا. وبحسب صحيفة الديلي ميل البريطانية صرح ستيفن شيلر الرئيس التنفيذي السابق لفيسبوك بأستراليا ونيوزيلندا إنه لو هالفعل صدر عن الصين كان العالم قام وما قعد، وركزوا لي على الصين لأنه راح نرجع لها كمان شوي. وحكينا ببداية الحلقة عن الصفقة يلي تمت بين شركة كامبريدج أناليتيكا وشركة فيسبوك، يلي تم فيها بيع واستخدام بيانات 87 مليون مستخدم، ويلي تعتبر دليل واضح عن مدى القوة يلي صارت تتمتع فيها تطبيقات مثل فيسبوك، تويتر، انستغرام، ومدى تأثيرها على العالم. طبعا صحيح انه ما في اي دليل مثبت واضح ضد شركة كامبريدج أناليتيكا انها كانت السبب الرئيسي في فوز المرشح اليميني دونالد ترامب عن طريق الترويج لانتخابه بما يتناسب مع سلوك كل مشترك بالفيسبوك. ولكن إثارة هيك قضية بحد ذاته دليل على أنه تطبيقات التواصل الاجتماعي وصلت لمرحلة قادرة فيها على تنصيب أي شخص بتشوفه مناسب ليكون رئيس أي دولة في العالم عن طريق الترويج للحملات الانتخابية بحسب سلوك كل شخص مشترك بالفيسبوك. وبالتأكيد بنفس الوقت بإمكانها إقصائه أيضا. وهالموضوع شفناه مع نفس الرئيس يلي ساعدته وسائل التواصل الاجتماعي بالوصول للسلطة ترامب، وكل العالم شهد كيف تم إغلاق حسابات ترامب على تويتر وفيسبوك ليتم حجبه بشكل كامل. وفيك ترجع للمصادر أسفل الفيديو لو حابب تعرف تفاصيل أكثر. متخيل إنه شخص بقوة وذكاء إيلون ماسك يصرح إنه يجب حذف فيسبوك، وذلك بحسب وكالة CNN، وحكى عن تحكم شخص مثل مارك زوكربيرغ ببيانات أكثر من 2.7 مليار إنسان حسب إحصائيات ستاتيستا لعام 2020. ومش بس هيك، صرح إنه بيرفض الدخول في سباق تطوير الذكاء الاصطناعي ويجب أن نكون خائفين منه، والسبب خطره على البشرية يلي بيفوق خطر القنابل النووية. ومش حنفوت بتفاصيل كثيرة عن هالموضوع، وممكن إن شاء الله نتكلم عنها بحلقة كاملة قريبا. بس قبل ما نكمل ضروري نشرح فكرة المؤامرة حتى نبلش نبني عليها. بكل بساطة تخيل معي إنه أنت وعائلتك ماسكين ثروات قرية صغيرة ومسيطرين على الحكم فيها. انت مختار القرية او عمدتها على قولة اخواننا المصريين، وابناء عمك مسيطرين على المواد الغذائية والزراعة والموارد المائية ودفع الرواتب والاجور. والاهم انكم تقريبا المصدر الوحيد لاي خبر خارج او داخل القرية. فاكيد اي شخص او عيلة بتفكر تعارضكم او تزعجكم انتم قادرين بكل بساطة تمحوها او على القليلة توقفوها عند حدها. نفس القصة بالضبط على مستوى العالم. اليوم امريكا هي القوة الاقتصادية والسياسية الأولى في العالم، وأكبر الشركات في العالم مثل أمازون وفيسبوك ومايكروسوفت وأبل وتسلا موجودة في وادي السيليكون في أمريكا. حتى بالنسبة للإعلام هم أصحاب أكبر وكالات إخبارية في العالم، والسلاح الأهم وسائل التواصل الاجتماعي أو السوشيال ميديا يلي حنشوف شو ممكن يكون تأثيرها على العالم. ومارك زوكربيرغ يلي بحسب موقع جي بوست تم تصنيفه على إنه اليهودي الأكثر نفوذا على مستوى العالم، وتلاه في القائمة رئيس وزراء الكيان الصهيوني نتنياهو. والسؤال اللي بيطرح نفسه، شو مدى قوة فيسبوك وتأثيرها، وشو هو مدى القوة اللي بيمتلكها مارك زوكربيرغ حتى تفوق بالنفوذ على رئيس وزراء الكيان والتجمع لليهود. اليوم قد يكون هدف المؤامرة هو تحويل شعوب العالم لشعوب مستهلكة حتى تتلقى كل منتج وتدفع عليه بسخاء، أو إلهاء فئة الشباب يلي هي الفئة الأهم في العالم وإبعادهم عن العمل والطموح والتعليم وعدم الشعور بالانتماء حتى تبقى بلادهم ضعيفة ومستهلكة، الشيء يلي بيضمن بقاء السلطة والقوة بيد الدول المتحكمة بهذه الأتوات. طبعا هالشيء بيحتاج لبرمجة العقول والترويج لأفكار ومعتقدات جديدة تحت شعار التحرر من الكبت ومن العادات القديمة البالية والعيش في عالم مليء بالحريات الفكرية والجنسية والدينية. طبعا والهدف من كل هذا دمار المجتمع وتعزيز التبعية
في عقول الجيل الجديد تجاه المتحكم. طبعا مين افضل مؤسسة عم تشتغل على هذا الموضوع؟ ايوه، نتفليكس. باي مسلسل او فيلم بيتم عرضه على نتفليكس ومهما كان محتواه حتشوف في قصة اثنين بيمروا بعلاقة مثلية، وبيتم تصوير الامر بشكل طبيعي وعرض قصتهم بشكل كامل ومدى الحب والترابط الموجود بينهم، او بيتم تصويرهم انهم مستضعفين او عم يتعرضوا للتنمر. وممكن تستغرب لو قلت لك انه في مسلسل كامل لا يحتوي على اي فكرة قيمة واضحة، بيحكي فقط عن كبت الشباب والعلاقات المحرمة بين ابطال المسلسل، من مثلية لعلاقات بين الاخوة، وانه هذا حب ومو بايديهم. وبالتأكيد منطقة الشرق الاوسط اخذت جزء كبير من المسلسل عن طريق تصوير الكبت والقمع الموجود فيه. طبعا مو بس هذا المسلسل، النماذج كثيرة يلي إلها نفس المحتوى. ممكن للشخص البالغ او الواعي ما يتأثر بنفس الشكل يلي عم بيتم تسميم عقول الشباب فيه. اليوم نتفليكس مكتبة للأفلام تضم أكثر من 150 مليون متابع حول العالم، غالبيتهم من الشباب. وبالتأكيد ميزانية التسويق لهيك موقع كبيرة، وكمية الأفلام والمسلسلات يلي عم بيتم إنتاجها كفيلة بأنه تخليك 24 ساعة قاعد بتتفرج. فتخيل يا رعاك الله كمية البرمجة والأفكار يلي عم بيتم زرعها في دماغ المشاهد، واللي ما لها أي هدف واضح غير حل المجتمع وتقبل كثير من الأفكار الشاذة مع الأيام. بنفس نعومة وهدوء نتفليكس في غرس الأفكار والمعتقدات الجديدة، عم تشتغل وسائل التواصل الاجتماعي عن طريق دراستها لسلوكك وتحديد ميولك والمحتوى اللي بيهمك لتضمن بقائك أطول مدة عم تتصفح محتوياتها. طبعا وخلال هالمدة فيها تروج للفكرة يلي بدها إياها وبالطريقة يلي أنت بتحبها وبتفضلها، والأمثلة يلي راح نعرضها كثير. وهلس ممكن أي واحد فينا يسأل سؤال: معقول وسائل التواصل الاجتماعي تقتل او تخرب بلاد او تكون سلاح فعال بحرب عالمية ثالثة؟ حتى نجاوب على هالسؤال خلونا نعرض شوية قصص واحداث صارت بالعالم كان لوسائل التواصل الاجتماعي دور كبير فيها، وكله مثبت ومسجل، وفيكم تراجعوا المصادر تحت الفيديو لتتأكدوا من اي معلومة. بالبداية لازم نعرف انه امريكا والغرب تعلموا من تجربة الحرب العالمية الاولى والثانية، وتعلموا كمان من شبح الحرب العالمية الباردة اللي دارت بين قطبي العالم امريكا والاتحاد السوفيتي. اليوم امريكا والغرب عم يقود العالم عن طريق عواطف ومشاعر العالم بكل معنى الكلمة، والأمثلة على هالشيء كثيرة، وممكن أشهرها الحدث الأضخم في تاريخ بريطانيا، بريكسيت. البريكسيت بالمختصر هو آخر تصوير واستفتاء شعبي حصل في المملكة المتحدة بريطانيا، يلي بسببه خرجت المملكة المتحدة من الاتحاد الأوروبي. طبعا هالأمر انعكس بشكل كثير سلبي على الاقتصاد البريطاني وكلف المملكة المتحدة مبالغ هائلة. وبحسب موقع ذا بالانس إنه خروج المملكة على الصعيد الاقتصادي فقط كلفها أولا إنهاء كل اتفاقيات تبادل التجارة مع أوروبا، طبعا إضافة لدفعها رسوم جمركية عند مرور بضائعها من أي بلد أوروبي. والأهم من كل هيك، فرض الاتحاد الأوروبي على المملكة المتحدة دفع 25 مليار جنيه استرليني. متخيل الرقم؟ وذلك للوفاء بأي التزامات مالية متبقية تم التعهد بها أثناء عضويتها في الاتحاد الأوروبي. طبعا كل اللي عم نحكيه فقط من الناحية الاقتصادية. طبعا الموضوع ما وقف عند بريطانيا بس، فينا نشوف دور وسائل التواصل الاجتماعي بالمجازر يلي عم بتصير في اغلب بقاع الارض، مثلا ضد فئات كثيره من المسلمين في العالم. وعندنا مثالين متناقضين تماما على هالموضوع. الاول مينيمار او بورما يلي عم بيصير فيها مجازر وحشيه بكل معنى الكلمه. طبعا كل هالامور والجرائم البشعه مصوره موثقه بوسائل التواصل الاجتماعي وبكل دم بارد، لكن بما انه هالمجازر ما بتتعارض مع مخططات المسيطر على تلك الوسيله او تلك الوسيله في قياده العالم، فبيتم التعتيم عليها بشكل كبير. وممكن تلاحظ انه التفاصيل او الصور يلي عم توصل على الموضوع قليلة جدا، واقتصرت اخبار بورما بشوية صور مسربة ومنتشرة بين رواد مواقع التواصل، مع تعتيم اعلامي كبير من وكالات عالمية من المفترض انه مهمتها الاساسية توصيل صوت الحقيقة وبحيادية تامة. كذلك وسائل التواصل الاجتماعي. على الطرف الثاني الصين يلي قلنا ببداية الحلقة انه راح نرجع لها. الصين يلي شكلت القطب المناظر لامريكا وصارت قوة عسكرية واقتصادية وسياسية مساوية لها وممكن تفوقت عليها. طبعا في امر ثاني عملته الصين راح نحكيه بنهاية الحلقة، كان سبب اخر لخروج الصين من تحت سيطرة امريكا والغرب. لكن الان كيف كانت الصين مثال حي عن سلطة وسائل التواصل الاجتماعي؟ مثل ما قلنا بما انه الصين تعتبر عدو، وهذا يلي كان بيحكيه ترامب بشكل دائم ومن بعده بايدن، فكانت وسائل التواصل الاجتماعي عم بتضوي بشكل واضح ودائم على المجازر يلي صارت ضد الايغور
إيغور، وصار في وقفات احتجاجية ومظاهرات بطلب الصين بوقف المجازر، والكل صار يشوف الصين إرهابية ودولة قمعية، وصار في مطالبات عالمية بتطلب من مجلس الأمن التدخل وفرض عقوبات على الصين تجاه ممارساتها مع الإيغور. ما وقف الموضوع على المطالب والاحتجاجات فقط، وإنما صار في تدخل مباشر واضح من وسائل التواصل الاجتماعي بتصريحات صدرت عن الصين. طب كيف صار هالموضوع؟ راح أقول لك. السفارة الصينية بأمريكا نشرت تغريدة بتقول فيها: تظهر الدراسة أنه في عملية القضاء على التطرف تم تحرير عقول نساء الإيغور في شينجيانغ، وتم تعزيز المساواة بين الجنسين والمساواة في الصحة الإنجابية، لذلك لم يعدن آلات لإنجاب الأطفال، وإنهن الآن أكثر ثقة واستقلالية. تطبيق تويتر بكل بساطة حذف التغريدة وصرح بأنها بتزيف للحقائق، لأنه انخفاض نسبة الولادة كان بسبب ربط القناة الناقلة للبويضات عند نساء الإيغور، وعقوبة إخصاء يلي عم بيتعرض لها الشباب نتيجة أقل خطأ ممكن الواحد يرتكبه. لكن شو هالسلطة الممنوحة لوسائل التواصل الاجتماعي يلي بتخليها تمحي أو تخلي اللي بدها إياه على حسب تفسيرها من عندها؟ خلينا نروح للهند، وخطابات الكراهية يلي تم نشرها على الفيسبوك بطلب من حزب هندي عقيدته هندوسية، مع إنه بتعارض مع سياسات مجتمع فيسبوك، نتج عن هاي المنشورات مجازر كبيرة ضد المسلمين، وأعداد القتلى من المسلمين كانت ضخمة جدا. وطبعا تم الحفاظ على سرية الموضوع وعدم تغطيته بشكل واضح سواء من فيسبوك أو وسائل الإعلام العالمية المرتبطة فيه، لأنه مثل ما قلنا من شوي الموضوع ما بضر مخططاتنا ومصالح، فليش نفضح؟ هلا بعد كل هالأمثلة اللي شفناها عن قوة وسائل التواصل الاجتماعي، تخيلوا لو تم توجيه القوة تجاه تدمير بلد محدد. على سبيل المثال بلد كبير مثل الهند مستخدمي فيسبوك فيها بيفوق 325 مليون مشترك، وهو أكبر رقم على مستوى العالم. السيناريو كالآتي: ببساطة بيتم التركيز على المنشورات يلي بتحكي عن تفاقم وضع البلد من حيث الخدمات والأسعار وانتشار الفساد وغيرها من المنشورات يلي بتحضر للانفجار الشعبي، وبعدها بيتم نشر بعض الأخبار الكاذبة الموجهة عن ضرورة التحرك ضد الفساد والمظاهرات والاحتجاجات، أو عن طريق تجنيد ناس تنشر وتقود الأزمة، أو عن طريق حسابات وهمية ممكن يكونوا عبارة عن روبوتات ليقودوا ثورة شعبية هدفها الإضاحة بالحكم وتدمير البلاد بشكل كامل. من رأيك بعد كل شيء عرضناه هل ممكن يحصل هالشيء ولا لا؟ هالشيء شفناه على نموذج مصغر في البلاد العربية بما يسمى الربيع العربي. الربيع العربي يلي خلى اليوم بلدان عربية كتير تفي ذاتيا تحتاج لمليارات الدولارات ليتم إعادة إعمارها واستعادة البنية التحتية. قطاع التكنولوجيا اليوم خلال أزمة كورونا فقط حقق أرباح خيالية، فمثلا شركة ألفابت المالكة لموقع يوتيوب صرحت إنه أرباحها من الإعلانات فقط بلغت أكثر من 15 مليار دولار، في حين حسب تقرير نشرته قناة البي بي سي بلغت خسارة قطاع الطيران أكثر من 150 مليار دولار. بالنهاية بوجه السؤال: هل بتعتقد إنه يجب السيطرة على منصات التواصل الاجتماعي ببلدك عن طريق تصميم برامج مشابهة لفيسبوك، أو على الأقل منصة تحمي شعبها وخصوصيته من الاختراق والتسريب الموجه للمتحكمين بالعالم؟ هل بتعتقد إنه بهيك ممكن نحمي مجتمعاتنا وأوطاننا؟ الحرب ممكن تقوم بكل سهولة وبدون أي سلاح خارجي بل داخلي، وللأسف الأمثلة كثيرة في كافة أرجاء العالم. شو حتعمل لو صحيت الصبح وما في فيسبوك ببلدك؟ وشو رأيك بفكرة الصين بحظر كل وسائل التواصل الاجتماعي مع توفير البدائل المحلية المنافسة؟ طبعا لو حاسين إنه الحلقة فادتكم ما تنسى تعمل لايك وسبسكرايب وشير مع أصحابك ليستفيدوا، واتركوا لي استفساراتكم وتعليقاتكم أسفل الفيديو في صندوق التعليقات، وبشكركم على المتابعة، ودمتم بسلام في رعاية الله.